cancer du sein, c'est le cancer le plus fréquent dans le monde, مش كان في تونس هكاها. يعني احنا كيف ناخذوا 9 نساء فرد بيت نعديو عليهم نلقاو une femme sur 9 qui est atteinte du cancer du sein. لكن من ألطف الله والحمد لله إنه سو كانسير لا نجمو نبرا منه، يعني المقولة الشهيرة قد ما تفيق به بكري قد ما يكون علاجه خير. كيفاش؟ عن طريق التقصي المبكر، لو ديبيستاج بريكوس. كل مرة بالنسبة لي أنا هي طبيبة روحها. كيفاش؟ يعني مرة في الشهر بعد الدورة الشهرية متاعها 2 أو 3 جور، الوقت هذاك لي سان متاعها يبداو ني سونسيبل ني دولورو، يعني تنجم تعمل التقصي متاعها وحدها. كيفاش؟ الإكزامان هذايا سامبل على الآخر، بترش نتاع الصوابع متاعها تتفقد الثديين متاعها، يعني دي موفمون سيركولير بطريقة كيما هكايا. تشوف يقول قايل أنا عملت الإكزامان هذايا كيفاش نعرف روحي لاباس وإلا لا؟ وقفت قدام المراية متاعها شافت صدر اكبر من صدر، سيتادير احنا ديجا مع عند ربي عنا انو ليجير اسيمتري. اذا كان حست الاسيمتري هذيا واضحه وبالحق تنجم تقلقها، وقتها الفو كونسلتي، ما لازمهاش تسكت على روحها. اذا كان لقات كعبوره ثلاله كيف ما لازمهاش تسكت على روحها. عصرت الحلمه وسي تري امبورطون باش تعصر الحلمه نتاعها، لقات ليكيد هابط، ليكيد هذا ينجم يكون حليب، ينجم يكون ماء اخضر اصفر، ينجم يكون دم زاده، ما لازمهاش تسكت على روحها. لقات البو نتاعها زاده ريتراكتي، سيتادير مشحوطه مجبوده حمراء ماهيش نورمال، زاده الفو كونسلتي، ما لازمهاش تسكت. فما بوين اخر تري امبورطون هما نساء اللي عندهم لي ماملون امبيليكي، سيتادير الحلمه نتاعها داخله لداخل. فما نساء ما عند ربي تولدوا بها الحاجه هذيا، فما نساء لا يعني تولدت هي نورمال بعد الحلمه نتاعها دخلت لداخل، هذاك ماهوش نورمال، لازمها تعدي وما تسكتش على روحها. فما نساء تعدي وتقول معناها سا غيب، ما عرفتش اسكو هي سافا ولا لا، ما فيهاش حشمه، تمشي لاقرب مستوصف ولا بلانينغ فاميليال ويليا اون ساج فام ا ميدسان يعديلها على صدرها اي سي غراتوي. ابار ليكزامان كلينيك اللي هو لوتو بالباسيون، ان هي سواء هي تعدي على روحها تشوف روحها والا تقابله نتاعها ولا طبيبه يعديلها. فما ليكوغرافي مامير، فما نسيت هلوج تقول لك انا نحب نعدي على روحي مره في العام نعمل ايكو، زيد هو من حقها، هذه طرق من طرق التقصي المبكر لو ديبيستاج بريكوس. فما زيد لا ماموغرافي التصوير الشعاعي للثدي، مطالبه كل امراه من 50 سنه فما فوق انها تعمل اون ماموغرافي دو ديبيستاج باش تشوف روحها سافا والا لا مره كل عامين. هذوما معناها طرق التقصي المبكر. عندك الاكزامان كلينيك اللي هي لوتو بالباسيون، عندك ليكوغرافي مامير اي لا ماموغرافي. مي فما نساء معرضين اكثر من غيرهم للمرض اللي عندهم دي فاكتور دو ريسك، دي فام كي بريزونت دي فاكتور دو ريسك، سيتادير هذوما لازمهم سورفايونس مينيسيوز، لازمهم ديما يعديو. كل قايل شكون هم النساء هذوما؟ النساء اللي عندهم دي زانتيسيدون فاميليو، سيتادير امها ولا اختها لطف عليها مرضت به الكانسير هذايا وماتت به، هي زاده في حد ذاتها عملت كانسير قبل انتيسيدون بيرسونيل. دونك نورمالمون هذايا هو نصيحه مني للنساء اللي تلقى حاجه وتسكت على روحها تمشي تعدي في اقرب وقت، راهي ما فيهاش حشمه، تنجم اي حاجه تفيق بها من الاول تبرا بها في ساعه بعد، كما قلنا من الاول قد ما تفيق به بكري قد ما يكون علاجه اسهل. باهي ويقول قايل اسكو الراجل يمرض به الكانسير دو سان والا لا؟ وي يمرض به، مي لو بورسونتاج إلي تري فيبل. في الاخر نقول ان شاء الله ربي يشفي نساء الكل، وان شاء الله ربي يحمينا منه المرض هذايا. il faut toujours زاده garder un mode de vie sain et équilibré، تاكل كيما نقولوا هيلثي، تعمل سبور مريره ولا مرتين في الجمعه، ما يقلقش حتى مارش 30 مينوت باش تحمي روحك. كهو.